ماشي كاين واحد ديال ليفرور وكاين ديال امانه وكاين ديال كول سنتر. غندخلو كل واحد فيهم بالتفصيل الممل من بعد. غادي نبداو دابا بديال ليفرور اللي غادي نبداو المزايا ديالو. هادشي دابا كيعطيني البيلون ديال كل نهار، ديال شحال من كوموند ليفرات، شحال من وحده راه خدام عليها الليفرور، شحال من وحده روتور، وشحال من وحده ريفيو. وهذا الشيء عاوتاني كيوجد ليا لي ميساج اللي كيقول لي هاد الميساجات هادو راه وجدتهم لك، ما عليك انت غتصيفطهم للكليان. يعني مثلا هذا الكليون مون نوتيفي غادي نشرحوهم كلشي من بعد. ولا فاز الثالثه عندك مثلا هنايا ريفوني بار جور، يعني الليفرور شحال دخل في النهار، شحال شد ديال الفلوس في النهار. يعني كيقول لك مثلا اليوم عييت ولا اليوم مابقاش ليا الوقت، حتى ان شاء الله نصيفط لك الفلوس باش كتبقى لا انت لا هو عاقل شحال خصو يصيفط لك بالضبط. يعني مثلا 17 خصو يصيفط لك 2085 درهم، النهار اللي قبل منه شحال والنهار اللي من بعد منه شحال. يعني الحساب كيبقى داكشي كله كاين هنايا، ما عندكم فين تسكلوا. هنايا يعني كنحط النمرة ديال الليفرور اللي كتكتب واحد الميساج من بعد، اللي هادشي اللي كيصاوب ليا كتكون فيه هاد النمرة هادي، يعني كيما بدلتها أنا كيما غادي تكون في الميساج من بعد. يعني السميت ديال الليفرور باش كنعقل اش من ليفرور هذا. الكوميسيون ديالو مثلا ندير مع هاد الليفرور أنا 25 درهم، الليفرا ليا 5 يعني من 125 درهم اللي دخل. يعني السمية ديال السطور ديالي اللي كتكون حتى هي في الميساج، إلا كتسمع الميساج راه غنشرح كلشي من بعد. هنايا الليفرور كيضرب لك كيلقى مثلا زائد كوموند راه تاعتو، كنت حطيت ليه جوج راه كيلقاو جوج، حطيت ليه ثلاثة كيلقى زائد ثلاثة. هنايا الطو دو روتور باش كنعرف هاد الليفرور هذا واش خدام مزيان. مثلا هنايا عندي هذا فيه 11.1، من 9 دير لو كوموند يلاه عنده وحده روتور راه مزيان، ماشي زعما كيمشي كيضرب طوله ما كيلقاش الكليان وكيرجع. هذا كيبقى واقف حتى كيعطي السلام ولا. هنايا نفس الارقام غير بدياغرام كلشي. وهنايا كيشوف الليفرور مثلا 25 شهر 8 ليفرا 5 قبل ليفرا 11 قبل ليفرا 9 باش كيعرف كيهضروا البيرفورمانس ديال هاد الليفرور ديالك واش مزيان ولا لا. هنايا هادي في الداشبورد يعني كيفاش كيبان ليه، كيفاش كتبان ليك الخدمه. هنايا كندوزو للداتا. الداتا اللي حطيت هنايا فيك، يعني بلاتي خلينا نمسح من هنا ولا صافي نخليها. يعني كيما قلت لك هاد الداتا هادي فيك. حنا ملي كتحط الليفرور لي كوموند جداد يعني ديال اليوم راه كيكونوا نهار الخطر. يعني مثلا هنايا عندنا واحد 3 ديال لي كوموند هادو شافهم الليفرور ودار ليا اونكور، يعني شاف هاد الليفرور وقال لي صافي راه شفتها راني غادي ندوز غادي نديها. وحتى هادي يعني هاد الجوج هادو غادي يطرقهم، يحط هادي ويدوز لهادي ولا شي حاجه. يعني هادشي دابا شنو كيجي لي هاد الميساج كيقول لي هاد الميساج صيفطو للكليان، راه الليفرور راه غادي عنده. علاش؟ باش كتوجد الكليان الثانيه. كتقول لي مثلا بونجور السميه ديال الكليان، يعني مثلا هادي بونجور مريم، غنجيو لهاد الكوموند اللي حطيت غنلقى سميتها مريم. يعني بهاد لي دوني وهاد الداتا اللي عندي كيوجد ليا هو هاد الميساج بونجور مريم. غادي يديك راه بحال هاد الميساج بالضبط كترجمي، وغنشرح ليك مزيان علاش. يعني بونجور مريم كنلقى هنايا الليفرور ديالنا غا هي النمرة، إلا عقلتي ديك النمرة اللي قلت لك كنبدل راه هي اللي كطيح هنايا. كتقول ليه زعما بلي إلا عطات لك واحد النمرة ما كتعرفهاش راه ديال الليفرور ديالنا راه غير جاوب. يعني توقع واحد النمرة ما كتعرفهاش تصوني عليك، ماشي كتعيط للكليان كيقول لك أنا راه ما جاوبش حيت ما كنعرفش النمرة، سيرتو العيالات. وهنا كيقول لك بلي راه الليفرور غادي يجي وغادي يدوز لك الكوموند ديالك في هاد لادريس هادي. اشنو عاوتاني إلا ما كنتيش في هاد لادريس ما عليك إلا تعيط لهاد النمرة هادي وراه غادي يديها لك فين ما كنتي، باش ماشي يقول لك لا راه كنت بصح راه قلت لك هاد لادريس ولكن راه تحركت ما علمتينيش. ولا صافي السطر الثالث هنا كتجي كتقول ليها شحال الفلوس وجدت، باش ماشي كيقول لك لا راه ما عادش معايا، ولا انت كتعلمو قبال ما يوصلوا الليفرو كتقول ليه وجد الفلوس، يتسلف ولا شغل هذاك. المهم انت كتقول ليه وجد الفلوس باش ما يقولش لك لا راه ما علمتينيش ولا شي حاجه. وكما قلت لك يعني كل كليان كيكون الميساج ديالو بوحدو على حسب لادريس ديالو الثمن واش كلشي. وهنا السيناتور ديال السطور ديالك كما قلت لك قبيله، الا بدلتي السميه ديال السطور راه كتبدلها هنا. مثلا كتبيع الصناض ديال صندال ماروك راه غتبدلها. علاش؟ هادي مثلا الا كنصيفط للكليان في اس ام اس غيشوف مثلا الكليان كيشري بزاف، غيجي هنايا يلقى هاد الميساج شكون مصيفط ليا انا هذا، ولا صيفطها لي في واتساب في نمرة ما عرفهاش ولا شي حاجة. يعني كيلقى هاد السيناتور ديال بيجوتري ماروك كيتفكر بلي راه شريت واحد السنسلة ولا شريت واحد البراسلي ولا شي حاجة. يعني صافي أنا فاش كنجي هنايا كيدير لي ليفرور نورمالمون راه كطلع ليا هنا ها هي في ميساجي يعني كليون نون نوتيفي. يعني ما كيقول لك هاد الكليان هذا راه غادي عنده الليفرور وما نوتيفيتيش يعني ما علمتيش. وهنا السويفي ديال مثلا كوموند ليفرات وما سولفيتيش مع الكليان، ما سولتيش واش السلعة عجباتو خاصها شي حاجة أخرى. المهم باش كتولف الكليان المحل باش كيعطيك النمرة.
هنايا ميساج دو روتور مثلا واحد الكليان غنشرحو ليه دابا. مثلا هنايا هادي اونكور جا ودار روتور، يعني الكليان مشى عندو وكيعيط ليه مكيجاوبوش، يعني هذا كيوجد ليا ميساج عاوتاني غنتسناو غير شويه تشارجا. ها هي ولات روتور بالأحمر وجد ليا ميساج آخر كيقول لي كتصيفط لي ميساج ولا اس ام اس كتقول ليه السلام عليكم السميت ديال الكليان، كيعاود تصيفط ليه النمرة، زعما هاد النمرة اللي كتعيط لك راه الليفرور ديالنا، كتقول ليه راه كيحاول يعيط لك باش يعطيك هاد الكوموند هادي بالضبط، كتقول ليه إلا ساليتي يعيط لك وصافي. السيناتور عاوتاني بحال ديما، علاش هاد تتسالي وعيط ليه زعما راه الكوموند كتبقى عند الليفرور، مثلا عيط ليه مع 12 مكيجاوبوش، مع كيسالي مع 6 راه كيعيط ليه، والليفرور راه كتبقى عندو السلعة وقت ما صافا راه كيعاود يدوزها. يعني ها هي تاني هادي داير روتور راه بانت عندي إلا خصني نصيفطها ليه باش ميبقاوش يطلعو ليا أنا، صافي كنجي مثلا هذا راه كنقشها بالخضر، يعني صافي راه صيفطتها هاد الميساج راه صيفطتو للكليان. يعني هادشي اللي كاين في هاد الشيت ديال الليفرور. غادي ندوزو للشيت ديال الأمانة اللي تا هو ديفلوبي بزاف على هذا وكاين ديال الكول سنتر تاعهم. الأمانة عندنا في هادشي ديال الأمانة صراحة كيعاون بزاف إلا كتصيفط نتا عبر أمانة، ابار زعما السيستيم ديالهم خاصك انت شي حاجه اللي كتماناجي بها الداتا ديالك. كما غنعاود عاوتاني هاد الداتا راه فيك. هنايا مثلا هنايا جيت حطيت واحد 4 لي كوموند قلت صافي تندوز غدا الصباح في امانه وغادي نصيفط، يعني هادشي زعما كنحطها انايا كتطلع انت هنا كتلقى 3 اونفوي. هنا كيعطيك التوتال مثلا 28 راه شدوهم الكليان، 4 روتور، 11 راه مصيفطين مازال ما شدوهمش ولا روتور باقيين في الطريق، و3 خصك تصيفطهم. يعني انت باش كتوصل للامانه كتدخل كتلقى 10 خصني نصيفط، يعني ماشي انت كتوصل للامانه وكتبقى تدخل كتقلب هنايا والتليفون صغير. هنايا كتجي نفترضوا لقيتي 3، انت حطيتي 3 باش تمشي تصيفطهم، كتجي هنايا بلاتي نورمالمون هادو ما كيكونوش، يعني انت كتشد ديك الورقه ديال الامانه، كتجي مثلا شديتي الورقه ديال الامانه عمرتي فيها هاد لي كوردوني كاملين، كتجي هنايا صافي هادو صيفطتهم. هادية غنجي هنايا غادي نديرو صيفطتهم بثلاثاهم، يعني كيما الشيت الاخر هنايا غادي نديرو بلي حطينا التراكين نمبر ديالهم هنايا، يعني كيما الشيت الاخر حتى هو كيوجد ليا ميساج كيقول لي بونجور السميه ديال الكليان، راه صيفطنا ليك هاد الكوموند هادي مثلا شرات التيشيرت ديال الصيف، زعما شراتو ميديوم، كاين اللي شرا اكس ال، كاين اللي شرات مثلا هادي شرات الصاك كحل الغاز، كنقول لها بلي هاد لا كوموند هذا راه صيفطناها في امان، ها هو الكود ديال التراكين نمبر ديالك اي فوتر كود ديال الكولي ديالك، كتقول لها دخلي لهاد السيت هذا وتبعي الكوموند ديالك. علاش كتصيفط هاد الميساج؟ باش كتخلي الكليان متحمس، كل مره كيبقى يطلب كيقول واش وصلت الكوموند ديالي ولا لا، ماشي بحال انت كتمشي كتصيفط الكوموند كتنساه وامانه الناس كتطلب يعني 3 ايام كاع، والكليان ما عنده حتى شي سورس دانفورماسيون باش يعرف الكوموند فين وصلت، خصو يبقى يكونتاكتي كل شويه وهداك الشيء. يعني انت كدير هذيك كتحيد هذيك الخدمه، ماشي كل شويه كيبدا يصيفط لك كيقول لك فين وصلت الكوموند ديالي، كتعطيه الكود كيقول لك دبر راسك، سير انت قلب وامتى وصلت. هادشي نقولوا نفترضوا مثلا هاد الكوموند هادي غادي نصيفطها انا في البوسطه وغادي توصل للكليان، غادي نديرو مثلا هاد التراكين نمبر هكا، مثلا هاد التراكين نمبر هذا هكا، قالت لي امانه باللي راه صيفطاتو وصل واحد البوسطه في هاد الحي هذا فلان فلان. هنا طلعت لي في السيستم ديال امانه ما عقلتش انا شنو كوموند، حيت ندير الكوموند كثار. اش كندير؟ كنجي داك اللي قالت لي امانه وكنجي كنحط داك التراكين نمبر اللي قالت لي هناك، مع كندير اونطري هانتوما كتجي كتعطيني كاع لي زانفورماسيون ديال ديك الكوموند، يعني النيميرو دو الكوموند، السميه، التليفون ديالو، البرودوي ديالو، وزعما شمن واحد يعني مثلا اللي كانت شرات ساك نوار ها هي التراكين نمبر ديالها، داتا دو ليفرازون انا عقلت بلي اخر حاجه درت بلي راه صيفطتها راه اونفوي، ولا سورس مثلا هادي حطيت الفيسبوك ديالها، مثلا هاد الكوموند جبتها من فيسبوك، يعني الفيسبوك ديالها هو هذا، الا بغيت نصيفط لها ميساج غنصيفطو لها في هنا كيخرج ليا نيشان بلا ما نمشي نقلب، والبخي بشحال شرات داك الصاك مثلا شراتو 700 درهم مثلا. هنايا كيجي كيعطيني يعني كيقول لي واش بغيتي تصيفط شي ميساج، مثلا كنقول هاد الكوموند هادي راه كاينه في لاجونس، بغيت نقول للكليان باش يمشي يهزها، يعني خصو ريكوبيرا، كنورك على ريكوبيرا كيوجد لي هاد الميساج كيقول لي بونجور مريم السميه ديالها، خصك تريكوبيرا الكوموند ديالك، يعني الا مشيتي لاجونس هاد الكود هذا اللي غادي تحتاجي
هو الكود ديال كوري، يعني غيطلبوا لك داك الكود، ها الكود اللي غتعطيهم. وسيرتو علاش هاد الروينه كامله خصك تصيفط لها ميساج تقول لها نوبليي با فوتر كارت ديدونتيتي. علاش؟ حيت امانه كيزير كيقول لك بلي خصك لا كارت ناسيونال بيرمي ما كنقبلوش، خصك لا كارت، وكيقول لك كليون انا نسيت لا كارت في الطوموبيل ولا نسيتها هنا. صافي كيعكس كيقول لها نبقى نرجع على الكوموند. صافي وكتقول ليه مونطون ديال 700 درهم ابيي، يعني تي معاك الفلوس، ماشي تمشي تما تقول لي احسبني واش 600 ولا احسبني واش، كتعطيه بالضبط شحال. هنايا إلا سولتي هاد الربعة هادو ديالك، يعني هي مثلا سورس مثلا صيفطات ليا هي ميساج في واتساب في فيسبوك وقالت لي لا راه ماشي هاد الكوموند اللي دومونديت انايا. كاين الكليان اللي ما كتعجبوش وكيبغي يغمق عليك كيقول لك لا راه هاد الكوموند هادي ماشي هي اللي طلعت ولا شي حاجه. انت اش كدير؟ كتجي كتشيك، كتقول مثلا هادي صيفطات لي ميساج في فيسبوك، غادي نقول بلاتي غادي ندخل فيسبوك ديالها، غادي نشوف الداتا ديالي زعما اش من واحد. يعني هي هادي شتي عاوني عطاني التراكن نمبر، يعني انا نفترض ما عنديش انا كاع الداتا، عقلت انا على فيسبوك كندخل فيسبوك كيعطيني التراكن نمبر، مع كنحط التراكن نمبر هنايا صافي كيعطيني كلشي هنايا. كتقول لك لا ماشي هادشي اللي صيفط اللي قلت لك، كتقول لي انا راه صيفط لك صح بحال اللي قلتي لي، وإلا بصح نيت غلطتي في الكوموند راه خصك تشوف اش دير معاها. يعني هادشي اللي كاين في هاد الشيت هذا. يعني كيما كنشوفو هنايا كنقلبو مثلا هنايا عندي صيفط هاي روتور هي شدا الكليان، مثلا شفت بلي الكليان شدا كندير غوسو صافي كتولي ليا بالخضر باش كتبقى ليا الداتا ديالي مجموعة. هادشي اللي كاين ديال الأمانة. دابا غادي ندوزو ديال الكول سنتر. ديال الكول سنتر عندي هنايا في هاد الكول سنتر كيجي كنحط عندي بالسمية ديال الستور ديالي كيما ديما باش الميساج اللي كيصاوب ليا يكون فيه ستور ديالي. هنا كيعطيني لي كوموند لي شحال كونفيرمي وشحال تانيولا. هنايا الريفوني بار جور، يعني مثلا نورمال غالبا صراحة غالبا الناس اللي كيخدمو بالكول سنتر ما كتخلصوش كل نهار، شي مرات كيكون كونفيرما غير جوج، يعني كيصيفط لي مثلا 20 درهم. يعني كتجي انت كتقول لي صافي غنخلص كل 5 ايام ولا كل سيمانة، يعني كتجي كتحسب على 5 ايام، مثلا اليوم كونفير ب5 قبل منو 4 قبل منو 4 كدير انت الحساب ديالك لاصون كضربها في الكوميسيون ديالو كتصيفط لك. هنايا كوموند تريتي باغ جور شحال من كوموند خدمو عليها في النهار. هنايا شحال من كوموند كونفيرماو 5 كيما كتشوف هنا كونفيرما 5 عنده كوميسيون ديال 10 درهم شد 50 درهم. ما تنساوش بلي كل بنت ولا دري كيدير كونفيرماسيون عنده شي تيديرو بوحدو باش كتبقى شاد ليه حسابو بوحدو. هنايا شحال التوتال ديال كونفيرم ديال لي كوموند لي صيفطت عليه التوتال دابا من نهار بديتو الخدمة. هنايا شحال من كوموند كونفيرمي، هنايا 5 كيما كتشوف 10 درهم يعني 50 درهم. هنايا كوموند نون فاليدي، نون فاليدي داخله فيها ليت انولا وللناس اللي ما كيجاوبوش. هنايا اون اتونت مثلا شي واحد عيطوا ليه المره الاولى الثانيه كيتسناو يجاوبوا، ولا قال لي صافي غنخرج مع 6 ونجاوب. هنايا زائد صفر، يعني كوموند زعما الكوموند اللي زدت لها هادي مثلا مازال ما زدت لها ديجا كوموند، يعني راه باقي عندها زائد زيرو. هنايا طو كونفيرماسيون مثلا هاد طو كونفيرماسيون مع اللي كدير ليا كونفيرماسيون الناس قل من 70%. يعني هنا فاش كتشوف البيرفورمانس ديال ليكيب ديالك واش خدامين مزيان واش لا. يعني غادي نهبطو هنايا كما كتشوفوا لي كوموند ديال اليوم بالخضر، النهار اللي قبل منه كيكون بالخضر باعت واحد شويه. غنفترضوا مازال هادو مازال ما خدماتش اليوم، يعني غادي نجيو غنطلعو غنلقاو بلي عندها زائد 3 هنايا، يعني كتدخل هي كتلقى زائد 3. كنهبطو كنقولو بلي صافي غادي تبدا الخدمة وتعيط ليها، ولا تعيط ليها المرة الأولى الثانية نقولو الثالثة ما جاوباش كدير با د ريبونس. اون فوا كدير با د ريبونس كيما ديما هادشي لي شيت هادو مديورين باش تكومونيكي مع الكليان، يعني كيوجد ليك باش تصيفط للكليان تشوف شنو هو المشكل وباش تحلو، يعني ماشي صافي ما جاوبكش كتنساه كتبقى تانسيستي وبالطريقة بالضبط راه يعيط لك واخا ما كيجاوبكش. يعني مثلا كتصيفط ليه كتقول ليه بونجور السمية ديال الكليان، كتقول ليه راه كنحاولو نكونتاكتيو غير باش نكونفيرميو معاك لا كوموند اللي دوزتي في بارفان ماروك. علاش هادي؟ حيت مثلا شي مرة ما كيعرفهاش وكيعيط ليه كتصيفط ليه اس ام اس ولا ميساج كتقول ليه ديرها غير لا كوموند اللي دوزتي في بارفان ماروك، هو كيتفكر كيقول راه كونفيرمي زعما كومونديت واحد البارفان راه داكشي راه كيعيطو وكدير وديك الساعة كيعيط لك، ماشي مثلا ما كيجاوبش وانت ما كتصيفطش ليه. هاديك غالبية ما كيجاوبوش على ميساج اللي ما كيعرفوش. يعني اون فوا كيكون مسالي ايوا veuillez nous contacter quand vous serez disponible فاش كيكون مسالي راه كيعيط لك. نفترضوا مثلا الكوموند اللي من بعدها انوي، يعني السيد عيطات للسيد وانويلا معاها الكوموند، يعني كيجي مثلا يسرى. المهم راه حيدش نفس السمية، هانتوما كيما كتشوفوا عندنا يسرى. إلا جينا نديرو هنايا شي سمية
تلقى غير لك بونجور ديك السمية الخلقة اللي درت الفا مبروك ا بيان غوشي لانولاسيون ديال الكوموند ديالك. يعني واخا انوليتي ماشي مشكل، صيفط ليه ميساج كتقول ليه بلي راه توصلنا بلانولاسيون ديالك، وكاع الا بغيتي تكمل لاشا ديالك ولا بغيتي شي حاجة مرة أخرى نيزيتي با نو كونتاكت. يعني مرحبا بك في أي وقت. يعني ماشي صافي كيانولي معاك ما كتصيفط ليه ميساج ما حتى شي حاجة، ديما بقى مع الكليان واخا يدير لك الخدمة بقا واقف معاه. يعني هادشي اللي كاين في هنايا. نفترضوا مثلا هادو كونفيرماتهم كاملين، كونفيرماتهم يعني اون فوا كتولي هادي كونفيرمي كيدوز ليا واحد الشيت. ها هو هاد الشيت هذا، يعني اون فوا الكوموند كتكونفيرما هنايا اللي كونفيرمي كيدوزو نيشان هنا. يعني انت داير مع الكول سنتر كتقول ليه انت كونفيرمي ليا، يعني انت شنو الغرض ديالك؟ هو انك دير لي كوموند لي كونفيرمي صافي. غرضك انت هو هذا. يعني كتجي هنا كنلقى هادو مثلا كونفيرمات كما شفتو الى كونفيرمات 4 تحطوا لي هنا. اون فوا كيتحطوا لي هنا كنجي كنلقى هاهي نوفيل كوموند هما 4. كنجي كيقول لي بلي صافي انت كتجي كتشوف لادريس، كتشوف لادريس هنايا كتقول صافي اش كتعرف اش من ليفر تصيفط، اش من ليفر زعما تصيفط، اش من مدينة واش تصيفط امانة واش هادي. يعني كتكوبيها انت صافي كتجي كدير كوشي هنا صافي. كلشي زعما راه كوبيتها. يعني كيما كتشوف كيما كنكوشي انا جوج كنكوشيها يعني بقات ليا غير واحد. يعني ديما هادشي كيبقى غادي معايا اوتوماتيكمون، كيسهل عليا الخدمة. ها كندوز كنطلب كيفاش غادي الكول سنتر، كيفاش غادي الليفرور، امانة كونتاكطاني كونتاكت ديال الكليان، عندي كلشي هادشي منظم. واللي بغا زعما هاد لي شيت هادو مرحبا زعما يكونتاكتيني في هاد الايميل اللي كيبان لكم هنايا. و واللي بغا هاد لي شيت هادو مرحبا يكونتاكتيني في هاد الايميل اللي كيبان لي هنايا. راه كاينين بثلاثه هما اللي بغا يشريوهم راه كاينين، الا ديال الليفرور ولا ديال الامانه ولا ديال الكول سنتر. كيما قلت لكم ديال الليفرور تقدر تشريه غير مره ودير مثلا ديك 6 ديال الليفرور كاع ولا نقولوا كاع 10 ديال الليفرور، كتكوبيه 10 د المرات وكل الليفرور كتبدل ليه كما قلنا غير السميه والنمره ديالو. وراه كلشي كيخدم مزيان لان صافي مزيان لي بيلون ستاتيستيك كيخدموا مزيان كلشي هو هذا. واللي بغاهم بثلاثه هم، واللي خدا ثلاثة راه كيتزاد معاه واحد الشيت فيه أكثر من 170 كونتاكت ديال لي ليفرور، يعني بالنماري ديالهم، الجهة ديال جميع المدن اللي كاينين في المغرب. كل مدينة فيها الليفرور ديالها وبالتصويرة ديالو واش عندو بطاقة المقاول وكلشي. وشيت آخر كيتزاد ديال أنك كتحسب إمتى تحبس الأدز ديالك، وشيت آخر ديال إمتى كتعرف بلي راسك رابح. مثلا كتيستي واحد البرودوي، هداك الشيت كيعاونك. كنوريه لكم هنايا زعما اللي بغاه إلا خدا هاد الثلاثة هادو كيتزاد كيجي كيحسب ليك إلا خديتي برودوي جديد شحال خصك تبيع من البياسة باش يلاه تبدا تدخل الفلوس. كيما قلت لكم كونتاكتوني في هاد الايميل هذا، واللي بغا شي حاجة مرحبا به يصيفط ليها في ايميل حيتاش ميساجات كيكون داكشي كتير في الايميل سيغمون غادي نجاوب بنادم. اللي انتريسي فريمون غير يصيفط لي ايميل وان شاء الله راه يكون خير.